من وجهة نظري إن الأندلس تمثل تاريخ الإسلام ولكن بشكل مصغر شوية. عايز مثلا تشوف الإسلام في قوة خلافته هتشوفها في الأندلس، في فترة الملك برضه في الأندلس، في فترة تقسيم دول المسلمين لدول كتير وحروبهم مع بعض بدل حروبهم مع العدو برضه موجود، في فترة الضعف والخضوع للغرب موجود يا معلم. فأنت لما تشوف تاريخ الأندلس كله هتفهم تاريخ الإسلام ولكن على شكل دولة واحدة بس. فيلا بينا نبدأ على بركة الله. اللي ما يعرفش الاندلس يعني من الجيل الجديد، هي عباره عن اسبانيا والبرتغال في الفتره الحاضره، وتسمت بالاندلس لان جت قبيله تسمى بالفندان من شمال اسكندنافيا وعاشت فيها، فالبلد اتعرفت بفانداليسيا اي بلاد الفندان، وشويه شويه فانداليسيا تحولت لاندلسيا للاندلس. ولكن بعد فتره اتشلوحت قبيله الفندال وترستقت مكانها قبيله تسمى بقبيله القوط النصرانيه، وفضلوا يحكموها لحد ما جه المسلمين وفتحوا من الاندلس. وهو تستقل بقبيله القوط دي لانها حولت الاندلس لدوله عسكريه بامتياز. ازاي؟ يعني خراب اقتصادي وفساد اجتماعي موجود ولكن من الناحيه العسكريه تقدر تقف في وش اي تهديد ان كان داخلي او خارجي، فهي كانت من اقوى جيوش اوروبا. ولكن الجيش الجبار ده تحول لعيال تيت قدام موسى بن النصير وطارق بن زياد. وهنا نيجي للبطل الاول موسى بن النصير. موسى بن النصير اتولد في 19 هجريا من اب وام قادة، وعشان تفهم يعني ايه قادة يكفي ان اقول لك انهم الاثنين الاب والام شهدوا معركة اليرموك. سمعت انا قلت ايه؟ الاب والام، مش الاب بس. يا حول المرأة سامعين؟ قلت الاب والام، ومش مشاركه حب كده ابسولوتلي. في معركه اليرموك ام موسى بن النصير في وسط تراجع المسلمين هي ثبتت بل وقتلت احد الكفار لانقاذ اسير مسلم. اما لو جينا الاب فكان رئيس حرس معاويه، ورغم منصبه القوي ده رفض يشارك في معركه صفين اللي كانت بين علي ومعاويه رضي الله عنهم اجمعين. ولما سالوا معاويه عن عدم مشاركته في المعركه ورغم ان ليه فضل عليه وانه من حرسه الخاص فهو لازم يكون من اوائل الناس اللي تشارك، رد عليه ابو موسى بن النصير لم يمكنني ان اشكرك بكفر من هو اولى بشكري منك. فسأله معاوية ومن هو؟ فقال الله. فسكت معاوية ثم قال استغفر الله ورضى عنه. فلما تلاقي طفل اتربى بين اب وام ما يعرفوش حاجه اسمها خوف ان كان من عدو او من حاكم، تعرف ان ده طفل ما تقدرش تكسر. ويمر زمن يا مؤمن يصبح موسى بن النصير والي المغرب، وهنا كان مستعد لفتح الاندلس ولكن كان قدامه مشكله، وهي ان بلاد المغرب على طول بيحصل فيها ثورات وما بيثبتش فيها الاسلام، ووصل بيهم الامر ان قتلوا وليهم التابعي عقبه بن نافع، واللي كان بسبب حماس والفتوح الاسلاميه ما كانش بيدي لكل المنطقه وقتها من الفتح، بل كان بيفتحها ويجري يشوف اللي بعد عرض. وده هيعرفك ان الحماس مش كافي، ساعات بيكون التأني هو المفروض. فموسى بن النصير ما عجبوش الكلام ده، وقعد كل المناطق اللي فتحها عقبه بن نافع في الشهور قعد فتحها موسى بن النصير في 7 سنين. ولكن هنا النتيجه كانت مختلفه خالص، لان بدل ما يخرجوا يقتلوه زي ما عملوا مع عقبه بن نافع، بل خرج منها ليقود الجيش اللي هيهزم الاندلس وهو طارق بن زياد البربري. وهنا موسى بن النصير ولا طارق بن زياد ميناء طنجة، وبعد ما اطمن على استقرار المغرب بدأ يفكر في اللي بعده وهو الاندلس. ولكن كالعاده في شويه مشاكل قدامه لازم يتخطاها. شوف هي مش عقبات قوي بل تقدر تقول بلاوي سودا. يعني خد عندك مثلا يا سيدي ان في مضيق يفصل بين المسلمين وبين الاندلس طوله 13 كيلو متر في البحر، فلا في سفن كافيه تنقل الجيش المسلمين ولا اساسا المسلمين عندهم خبره في القتال البحري غير كم معركه كده على الماشي. والمشكله الثانيه ان لو حلوا مشكله السفن وقدروا انهم يقطعوا 13 كيلومتر في البحر مع قله خبرتهم في الحروب البحريه هيبقى ظهرهم مكشوف للعدو اللي متمثل في جزر البليار واللي بيحميها نصارى برضه. انبهرت؟ طب خد المشكله الثالثه يا سيدي. جيش المسلمين بقى قليل جدا بسبب توزعهم في كل منطقه تم فتحها في بلاد المغرب، على العكس بالظبط جيش الاندلس اللي من اقوى جيوش النصارى في اوروبا زي ما قلنا. اظن انا شايف ان احنا نلم حاجتنا يا معلم ونمشي بادبنا واحترامنا كده. لا لسه ما خلصتش مشاكل، في مشكلتين ومش مشكلتين عاديين يا معلم، بل يكاد يكونوا من المستحيلات. المهم المشكلتين دول كانوا عباره عن ميناء ثابته اللي من رابع المستحيلات ان يتم فتحه بسبب انه محصن بشكل مرعب، ولو حتى حاصرته يبقى يديني ويديك ربنا طول العمر. ومن غير ميناء ثابته السفن اللي اساسا مش موجوده حتى لو كانت موجوده هتنطلق منين؟ ما محتاجه ميناء تنطلق منه. وخد بقى المشكله الانقح منها، بسبب فصل الاندلس عن الغرب ببحر طوله 13 متر فالمسلمين يعتبر ما يعرفوش اي حاجه عن بلاد الاندلس، لا خريطه ولا اماكن تمركز الجيش ولا اي حاجه. ده غير ان الاندلس كانت بتتميز بالجبال
الجبال والانهار. فلو انت مش عارف فين مكان كل جبل ونهر عشان تقدر تتجنبه او تعمل حسابك في تجاوزهم، يبقى معلم هيتم صيادك بكل سهوله عشان تقدر تتجنبهم او تعمل حسابك في تجاوزهم. شفت بقى العقبات دي كلها، ورغم ذلك هيبدا موسى بن نصير في حلها بصبر وتأني. والسؤال دلوقتي ليك يا حبوب يا اللي خلف الشاشه، لو انت مكان موسى بن نصير هتحاول ولا هتستسلم؟ لان خد في بالك في مشكلتين ما لهمش حل، فانت كده يعتبر بتضيع وقت في بقيه المشاكل. حتى لو حلتها ما انت هتيجي في الاخر وهتقف، فهتعمل اللي عليك ولا تقف وتكبر دماغك؟ فيا ريت تعرفني في تعليقات لو انت مكانه هتعمل ايه. المهم قرر موسى بن نصير بناء سفن تكفي لجيش المسلمين بدون اي تاخير. انت مستوعب انه بدا يجيب نجارين وخشب ومكان للبناء وعمال وعده، كل ده عشان يبني سفن لفتح الاندلس، مش يفتح الاندلس، لا اللي هيستخدمه لفتح الاندلس. المشكله بس بل قرر ما يخليش ميناء سبته الحصين يوقفه، وقرر انه يبني مواني خاصه بيه حتى لو مش هتكون بنفس الكفاءة، ولكن ادي عمل اللي عليه، لان الموضوع مش حاجة تانية يعملها غير كده. لان الله عز وجل قال واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، فهو اللي في استطاعته عمله. طبعا يا حبوبي انت هتسأل، وهو بناء السفن والمواني هيخلص في يوم وليلة؟ ده هياخد وقت كبير جدا. طبعا هياخد وقت كبير، ولكن الوقت ده هنستغله في ان احنا نحل المشكلة الثالثة، وهي قلة جيش المسلمين. وخد بالك هنا موسى بن نصير ما قالش احنا على حق فبالتأكيد هننتصر ومش محتاجين نعمل حاجة، لا، اعترف ان هو بالعدد قليل وقليل جدا ولازم يشوف حل للموضوع ده. وقرر ببدء دورات مكثفة عن الاسلام لأمازيغ البربر. أمازيغ البربر اللي قتلوا وليهم التابعي عقبة بن نافع هم بالظبط، ولكن مفيش مشكله طالما هيتعلموا الاسلام بشكل صحيح المره دي وبصبر وتأني برضه. بل وهيجعل قائد الجيش اللي هيقود فتح الاندلس منهم هو طارق بن زياد، واللي كان اختيار في قمه الذكاء، قائد تقي ورع ذكي قيادي وفي نفس الوقت من امازيغ البربر، فيقدر يقودهم بسهوله وهيتقبلوا قيادته. طب ايه كانت بقى العقبه الرابعه؟ جزيره البليار اللي هتكون خنجر في ظهر المسلمين مجرد ما يخش الاندلس يتم فتحها يا معلم، فيصبح دلوقتي ظهرهم مش للعدو. وهنا بقى فاضل عقبتين ما لهمش حل، وهو ميناء سبته الحصين زي ما قلنا، حتى وان كان بنى موانئ تاني ولكن ما زال ميناء سبته هيكون الانطلاقه الافضل والاكمل في موضوع السفن. وطبعا جهلهم التام بجغرافيه الاندلس والجبال والانهار والاماكن اللي ممكن يستخبي فيها جيش الاندلس ويصطادوهم بكل سهوله. وهنا يجي الحل من عند الله عز وجل. ولكن عشان نعرف ايه اللي حصل محتاجين نسيب موسى بن نصير وطارق بن زياد في المغرب ونخش ميناء سبته الحصين ونعرف ايه اللي بيحصل فيه دلوقتي. ما احنا جايين من المستقبل بقى نعمل اللي احنا عايزينه يا معلم. فيا ترى ايه اللي بيحصل جوه ميناء سبته، وايه الحلول اللي ربنا رزقها سبحانه وتعالى لموسى بن نصير وطارق بن زياد؟ ده اللي هتعرفه لو عملت سبسكرايب، عشان بعد 3 ايام من دلوقتي الحلقه تنزل وهتعرف ايه اللي حصل. فنشوفكم على خير وسلام.